انا شو اسوي بواحد عالم نايم؟ والله عالم مش كبره اسمه نايم، شو اسوي به؟ خرسان، اموات، مستفيدين، والقران مستفيدين، هم واولادهم منعمين واحنا طايحين بها. ذاك اليوم طلع واحد من اخواننا الكرد اسمه يمكن بهجة الكردي، ما ادري، كاتب اعلامي بالتلفزيون. مو انا عمي، هم مو طلعوني ابن زنا وكذا. هو حكى يقول المرجعية مستفيدة منين؟ من موانئ البصره، مستفيدة حتى من عقود البصرة مال النفط. اموال العتبة تلكم، تتمرضون تروحون لاحسن دول، واحنا جيوبنا فارغة، كل شيء ما عندنا. وانتم دافعوا على حقوقنا، حقوقنا منهوبه، وانتم جبتوا لنا هذول السياسيين الخرده. وطلعوا من العراق، كل من يروح لدولته، الافغاني يروح لدولته، والباكستاني يروح لدولته، والايراني يروح لبلده، والبريطاني البريطاني تابع لامريكا والتابع الان، كلكم طلعوا بريتكم. احنا نريد واحد يمثلنا، كون ضايق الجوع بالعراق، شايف ازمة النفط والغاز، شايف ازمة مي مقطوع، مي مالح يا ناس. انا شو اسوي بهالاسماء الطايح صمخه؟ ويجي واحد ويقول خطوط حمر، هذول حفظونا بيضة الاسلام. يا بيضة التعليق، بيضة الاسلام عبيد الى متى؟ شو كنتوا تصحون؟ عيب على الانسان يموت جبان. هتليه لبس تتركعون وتبوسون. دافع بحقوق العالم اللي ما يدافع على حقوق.